السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ميساجي هذا سيد رئيس الجمهورية عمي تبون، رئيس دولة الجزائر. سيدي رئيس الجمهورية، الشعب الجزائري كان طلب منك انك ما تغادرش الجزائر، الشعب الجزائري طلب منك انك ما تخرجش من الجزائر، الشعب الجزائري طلب منك انك تبقى بين اهلك وناسك وشعبك اللي يحبك، بالحق اللي يحبك. الشعب الجزائري يحب رئيسهم والرئيس يحب شعبه. لذا سيدي رئيس الجمهورية عمي تبون، أنا نضم صوتي للشعب الجزائري ونقول لك ما تخرجش من الجزائر، ما تغادرش الجزائر، أبقى بين شعبك اللي يحبك، أبقى بين ناسك. وأهل مكة أدرى بشعابها. لا لشيء كونه خايف عليك، شعب خايف عليك يا أخي، خايف عليك. لذا سيدي رئيس الجمهورية أبقى في الجزائر، ما تخرجش، ما تغادرش الجزائر، أبقى بين شعبك. وأنا نقول لك سيدي رئيس الجمهورية عبد المجيد تبون، عمي عبد المجيد تبون، ما تغادرش الجزائر، أبقى في الجزائر. هذا مطلب الشعب الجزائري. وكان فما واحد يخالفني في شيء هذا ينجم يقول لي راني خالفك لا لشيء كونه الشعب الجزائري وخايف عليك، وحنا كتوانسه رانا خايفين عليك ونخافوا على الجزائر. سيدي رئيس الجمهورية عبد المجيد تبون، الرجاء ثم الرجاء ثم الرجاء، بجاه ربي لا تغادر الجزائر، بجاه ربي لا تخرج من الجزائر، أبقى في الجزائر معزز مكرم بين شعبك اللي يحبك، شعبك اللي بالحق تحبه ويحبك ويخاف عليك وتخاف عليه. سيدي رئيس الجمهورية ربي يبارك لك، أبقى في الجزائر. وكان الشعب الجزائري أعمل مبادرة إنك.